يا صباح الورد يا صباح الفل. انا عايزه اقول لكم ان انا صاحيه بدري بقى جدا جدا. النهارده عندي يوم شاق، يوم مرمطه. اليوم المرمطه ده هينزل لكم المرمطه كلها على كذا فيديو. ليه بقى على كذا فيديو يا غادة؟ عشان بصراحة أنا مش حابة أتمرمط لوحدي. يعني أنا اتمرمطت بالإحساس، طب أنتوا كمان بقى اتمرمطوا معايا، بس إيه؟ يعني أزروني المرمطة. يعني شوفوا المرمطة بس بعينيكوا. يعني قلت بقى إيه، أشرب معاكوا النسكافيه، أفطر كده معاكوا وحتة قرصة. دي القرص بقى اللي أنا كنت عاملاها وقتها بقى لها يومين. بصوا عاملة إزاي يا ولاد، والله العظيم طرية. بصوا زي ما هي، انا حطاها في الباسكت كده ومغطياها بفوطه يعني. طيب انا هتكلم معاكم النهارده بقى نتسلى وانا بتمرمط. وطبعا انا هقول لكم انا كل اللي انا بعمله ده، وكل اللي هعمله في الفيديو، الحوسه اللي انا هحتاسها دي دلوقتي. انا هقول لكم طبعا ليه، بس خلوني معاكم واحده واحده. عارفين انا عايزه اتكلم معاكم ايه النهارده؟ عن ايه؟ انا عايزه النهارده اتكلم معاكم عن الحب الوحش. وانا بتكلم كده لما تجيلنا لقطه كده عايزه اشرح لكم انا في ايه او حاصل فيها ايه، هقول لكم طبعا. انا هبدا الم المطبخ كله، وهنا بقول لكم طبعا توابل في اكياس والدنيا مرمطه وبزراميط خالص على الاخر مالص يعني. انا عايزه اتكلم معاكم عن الحب الوحش. هو في حب وحش يا غدا؟ ما هو يا في حب يا في كره، يبقى كره وحش. لا، في حب وحش. يعني ايه حب وحش؟ والحب اللي بتكلم عليه على فكرة مش شرط الحب بين ولد وبنت او راجل وست او واحد وواحدة او زوج وزوجة او خطيب لا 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 لا. في حب الصديقات مثلا، حب القرايب العقارب او الحب القرايب الكويسين. في حب المعارف، حب الناس العشرة. في بس بيبقى حب وحش. يعني ايه حب وحش؟ حب وحش يعني حد بيحبك، بس بيحبك بطريقة مش عاجباك، او بطريقة مش هو ده الحب اللي انت محتاجه. يعني مثلا تلاقي واحدة بتحبك بس حقد عليكي من جوه. معقول؟ هو في حد ازاي بتحبك وازاي حقد عليكي؟ اه اه والله. يعني في واحدة، انا اعرف واحدة مثلا صاحبتي، انا عارفة ومتأكدة انها بتحبني جدا، بس ما بتتمناليش الخير. طب هو غادة ازاي بتحبك وازاي ما بتتمنالكيش الخير؟ يبقى كده مش بتحبك. لا والله، على فكرة انت ممكن تبقى واحدة صاحبتك بتحبك وعايزاكي في حياتها ومحتاجاكي في حياتها ومش عايزاكي تبقي مع حد تاني، بس هي من جواها مش حابالك الخير. هي مش عايزاكي تبقي في حتة حلوة، هي عايزاكي تفضلي زي ما انتي عشان تفضلي معاها. هي عايزة تفضلي بنفس وضعك، ما تعليش ما تكبريش، عشان تفضلي مثلا محوجة لها او محتاجة لها. طيب خليني اقطع الكلام واقول لكم هنا الشباك. طبعا انا الشباك زي الفل، انا بنفضه وبمسحه وبلمعه على طول. وما كنتش راضيه اشيل الورق ده الا ايه، الا وانا بعمل المرمطه دي عشان نشوف احنا المرمطه دي بنعملها ليه وهنوصل لايه. طبعا انا هحاول اشيل الورق ده اقول لا ينعل ابو الورق، خلوه هشيله في الاخر عشان يعني ضايقني. فهنفض الشباك حتى قدامكم كده يعني بالفرشه وكده، مش هيطلع تراب ولا اي حاجه، هو اصلا زي الفل اصلا يعني. طيب ده نوع من الحب. هي بتحبني بس مش حباني اوصل لحاجه معينه، عايزاني افضل في مكاني محلك سر. طيب في واحده تانية تحبني، بلاش تحبني انا، تحبك. يعني في واحده، على فكره كل النوعيات اللي انا هتكلم عليها دي او عنها دي انتوا عشتوها وهتتفاجئوا ان دي فلانه اللي في حياتي. تصدقوا ده الكلام اللي غدا ده بتقوله ده عن فلان، ده عن فلانه زي فلانه اللي في حياتي. على فكره هي ممكن تبقى بتحبك بس مش حبالك الخير، او مش عايزاكي تكبري، او مش عايزاكي توصلي، او مش عايزاكي تبقي في حته تانية غير اللي انت فيها. طيب في نوع تاني، ناس مثلا معاشرينك وعشرة عمر وناس بتحبيهم وبيحبوكي، بيحبوكي بس بيحبوكي معانا في حتة معينة ما تخرجيش عنها. ايه هي؟ مثلا بيحبوكي عشان عارفين ان انتي طيبة،
بيحبوكي عشان عارفين ان انتي مجامله اقطع الكلام برضو هنا بقى. كنت بصوا بدات اصب عرق على فكره. انا المونتاج والتقطيعات اللي انا قطعتها خدت الحاجات دي، خدت مني وقت وخدت مني مجهود، لاني كمان بخرج يعني انا لوحدي ومفيش صينيه او حاجه كبيره اعمل عليها الحاجه كده مره واحده واقدر اشيلها. حتى الصينيه اللي عندي كبيره جدا، ف يعني بطلع على صينيه صغيره وبايديا وكده. بطلع فين بقى الحاجات ديت؟ في الريسبشن على الارض بره. فانتوا متخيلين بخرج من المطبخ اروح لغايه الريسبشن انا احط الحاجه في الارض، فانك توطي وتقومي كل ده مجهود خطير يا جماعه، والله العظيم مجهود جبار. اقسم بالله انا رحت بصوا جبت جاز من كل حته مش هقول لكم جبت ميه جبت جاز من كل حته يعني. فطبعا اضطريت الم الشعريتين اللي حيلتي دلوقتي عشان اقدر اكمل شغل. طيب، فنقول ان في ناس بتحبك، بس بتحبك في حاجات معينه. بتحب طيبتك، بتحب ان انت ست مجامله قوي، او انك بنوته مجامله قوي، او انك واحده مجامله قوي. بتحبك مثلا عشان انت جدعه وبميت راجل وبتاعت مواقف ومجدع كده ورجوله وبتقفي في مواقف حلوه. هما بيحبوكي في الحته دي. بس تعالي مثلا انك تبقي في حته تانية غير دي، لا حسبي ستوب، انت ما تنفعيش ولا تصلحي. بصوا هنا يا جماعه، بصوا الديب فريزر انا حاطه عليه صوصات وحاطه عليه سكر وحاطه عليه شاي، بصوا حاطه 3/4 بلويه، لاني مش لاقي حاجه احط عليها ولا لاقي حته احط فيها حاجه. فكنت حاطه 3/4 الحاجات زي ميه الورد، ميه الزهر، دبس الرمان، البلسمك، كل الحاجات بقى الصوصات الصينيه دي كلها بمجامعها كده على الديب فريزر فوق. فبرضو كل ده بصوا صينيه قد ايه اصلا اللي بحط عليها صغننه ازاي، ما بتاخدش حاجات كبيره. فلكم ان تتخيلوا بقى ان الحاجات دي انت بتخرجي بيها لبره وتحطيها في الارض وترجعي وتفضي الصينيه وترجعي تلمي عليها تاني. طيب، نوعيات الحب التانية مثلا، في قرايب بيحبوكي جدا وانتي متاكده ان هما بيحبوكي، ناس مثلا من دمك انت عارفه ان هما بيحبوكي، بس ظروفهم نيله زباله، ظروفهم انا اسفه يعني في اللفظ، ظروفهم وسخه معاكي. يعني ايه ظروفهم وسخه معاكي؟ يعني ظروفهم بيبقوا موجودين في حياتك دايما وانتي كويسه، وانتي ظروفك الماديه حلوه، وانتي معاكي، وانتي بتخرجيهم، وانتي بتفسحيهم، وانتي بتوديهم، وانتي بتجيبيهم، وانتي بتعملي لهم حاجات حلوه تفرحهم، هما موجودين. تعالي بقى ظروفك تتنايل ب60,000 نيله، عادي بقى انتي في خراره بقى، روحي في داهيه، عادي احنا مش موجودين. هما مش قاصدين، يعني دي نوعيه من الناس هما مش قاصدين ان هما ما يبقوش معاكي في مشاكلك، او ما يبقوش معاكي في مرارك الطافح، ولا ما يكونوش معاكي في حاجه انت محتاجه لحد جنبك فيها. لا، هما مش قاصدين، بس هما ظروفك مع ظروفهم بيبقوا موجودين في حياتك وانت كويسه، وانت بقى مش كويسه، هم عندهم ظروف تانية فهم مش موجودين. فانا بزعل او انت بتزعلي، يعني انت بتزعلي من ان هم مش موجودين في الوقت اللي انت محتاجه فيه حد موجود معاكي. انا اسفه. طيب، مثلا ايه ده، تكتشفي تكتشفي ان الناس دي مثلا وهي مش موجودة في حياتك، الناس دي في حتة تانية. يعني ايه الناس دي في حتة تانية؟ الناس دي فرحانة، الناس دي عندها حفلات، مناسبات، ليالي ملاح، الناس دي عندها خروجات، الناس دي عندها حاجات لطيفة في حياتها. فانتي مش موجودة في الحتة دي. انتي امتى موجودة؟ واحنا عندنا مصايب فانتي موجودة، واحنا عندنا مشاكل انتي موجودة، واحنا بنستنجد بيكي في مصايبنا فانتي موجودة، واحنا عيانين انتي موجودة. دي برضو نوعية من الناس بتحبك، بس بتحبك بطريقة غلط. برضو بتحبك بالطريقة اللي مش انتي، او انتي مش عايزاها. انتي مش عايزة الحب بالطريقة دي. انا عايزة الحب في كل وقت، انا عايزة الحب بالطريقة اللي تريحني انا. يعني اللي هو انا بقول للناس يعني حبوا بعض بالطريقة اللي الناس محتاجة حبكوا فيها. يعني حبيني بالطريقة اللي انا محتاجاها، حبيني بالطريقة اللي انا عايزاها، حبيني بالطريقة اللي تناسبني انا، ما تحبينيش بطريقتك انتي.
يعني لا، اما تيجي تحب انت، اما بتيجي تحبي حد انت بتحبيه عشان ترضيه، فعشان ترضيه حبيه بالطريقة اللي هو عايزها، حبي اللي قدامك بالطريقة اللي هو محتاجها، حبي اللي قدامك بالطريقة اللي هو نفسه يتحب بيها، اللي هو عايز يتحب بيها، مش الطريقة اللي انت عايزة تحبيه بيها. لا، انت بتحبيه فانت عايزة تفرحيه، فرحيه بقى بطريقته هو. طيب، في نوعيات حب تانية. في ناس بتبقي متأكدة وبتبصمي بالعشرة وبالعشرين وبصوابع ايدك وبصوابع رجلك على ان الشخصة دي مثلا بتحبك، بس بتحبك وبتحب مثلا ولادك وبتحب اهلك وبتحب اللي منك، بتحب امك، بتحب ابوكي، بتحب اخواتك، بتحب كل الناس، كل حاجة منك هي بتحبها. لما بتيجي تسلمي على الشخصة دي وتاخدك في حضنها كده او تحضنك، بتحس انها من قلبها بتحبك. ممكن تبقى حنينة جدا عليكي، معطاءة جدا، سخية جدا، وجدعة جدا، بس ممكن تشوفي في عينيها مثلا حتة سيكة كده حقد، حتة سيكة غل، وهي بتحبك. انا عايزة اوصل ايه؟ انا عايزة اوصل ان مش كل اللي كارهنا مش بيحبونا على فكرة، ومش كل اللي بيعملوا معانا مواقف وحشة مش بيحبونا، لا على فكرة، هم ممكن يكونوا بيحبوكوا فعلا من قلوبهم، بس في حاجات لازم الحتة السودة ما تشالتش من القلوب غير من قلب الرسول عليه الصلاة والسلام يا جماعة. يعني وطبعا الكلام ده انا مش بقوله على الاطراف الاخرى بس، وعن نفسي كمان. انا اكيد برضو بحب ناس حواليا، بس فيا عيوب او فيا حاجات، يعني انا بحبك ممكن بطريقة غلط، هي دي طريقتي في الحب مثلا. ف يعني الكلام ليا وليكوا ان احنا نحاول لما نيجي نحب حد، نحب حد بالطريقة اللي هو عايزها مش اللي احنا عايزينها، نحبه بالطريقة اللي تريحه هو وتبسطه وتسعده هو، مش الطريقة اللي تريحك وتبسطك وتسعدك انتي. طيب، في نوعية تانية مثلا في حب الاخوات، مثلا الاخوات مفيش حاجة اسمها اختي هتبقى كرهاني او انا هبقى كارهه اختي. في انا غضبانه، في انا زعلانه، في ممكن انا موجوعه، في انا حزينه، في انا مكسوره من ناحيه اختي، اختي مكسوره من ناحيتي، في ده. بس ما فيش كره. بس كلمه كره دي يا جماعه ده كلمه صعبه قوي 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 قوي، يعني استحاله استحاله يبقى فيه حته كره. لا ده كره دي، يعني لا، كره دي كبيره قوي. بس اختك ممكن تبقى بتحبك وتستقتل عليكي وتبقي واثقة 1,000,000% انها بتحبك، بس مش هتتمناكي احسن منها. ممكن تحاول تقف جنبك وتعشمك وتديكي بصي، يعني تفرش لك الارض طحينه زي ما بيقولوا، او تعمل لك البحر طحينه وتغرفك 7 سما وتخليكي تنزلي على جدور رقبتك. الوحيده الوحيدة الوحيدة الوحيدة، والكلام ده للبنات اللي لسه ما اتجوزوش، الوحيدة اللي هتحبك احسن منها هي امك، الام. بس اوعى حد يقول لي ابني ضنايا هيحبني كويسه، اوعى حد يقول لي اختي، اوعى حد يقول لي صاحبتي، اوعى حد يقول لي جارتي، اوعى حد يقول لي معرفتي، اوعى حد يقول لي عشره العمر. كده كل الكلام ده انسوا، مفيش الكلام ده. عشان كده حبوا بعض وحبوا الناس بالطريقة اللي الناس نفسها تتحب بيها. طيب نرجع للفيديو. طبعا بعد ما شفتوا المرمطة دي ربع المرمطة، دي مش المرمطة، ده انا لسه ما اتمرمطتش، دي ربع المرمطة. فضيت طبعا حبة الاكل اللي عندي، حبة الملوخية وحبة الرز كده عشان نتغدى بيهم كده النهاردة، وبكمل بقى المطبخ. ولسه طبعا يا ريت تستنوني الفيديوهات اللي جايه، هنتكلم برضو عن طرق الحب الوحش او الحب اللي مش حلو، اللي مش بيعجبنا. لو حابين ان انا اتكلم في الموضوع ده واكمل الكلام عنه، يا ريت تكتبوا لي في الكومنتات لو عجبكم الكلام ده، ممكن نتناقش فيه اكتر من كده.
وقلت بقى اغسل حتة القماشة اللي اتمرمطت معايا في حيطة وفي بوتاجاز وفي حلل وفي ارض وفي كل حاجة وفي حوض، يعني قلت حرام كفاية عليها كده. بس انا بحبها قوي، بتلم المية قوي يا ولاد والله. استنوني وتابعوني الفيديو اللي جاي، هنتكلم في كلام خطير وهتشوفوا مرمطة اخطر من كده. باي باي.